خلاص الراجل اعتذر. سماح خبطتك بالكوبايه، سوري انا اسف يا ست الكل، خلاص مش هتعملي لي بقى جنايه. طب ما تخلينا نناقش كلامه، هل فعلا معاه حق في كلام اللي بيقوله؟ في جزء كبير، في نجوم بيعرفوا طبعا يتكلموا لغه عربيه كويسه، لكن انا واحد من الناس اللي ما اعرفش اتكلم لغه عربيه. في فنانين ما يعرفوش يتكلموا لغه عربيه، هم عندهم اللغه العربيه اقوى. ده حقيقي. بس ده اعتراف بالحق حتى في فضيله. عموم الشعب. ايه العيب يعني؟ طيب هما بيقولوا ان قلبك اسود، ازاي؟ رغم انك اتصالحت مع الفنان محمد فؤاد، الا انك كل شوية بيظهر بعض الكلام او التلميحات ايه اللي الكلام؟ بتلمحها تلميحات عليه. ايه؟ مش عايزين نقول ايه بالظبط الكلام، لكن لحد النهارده انا مش شايفه ده انه لحد من 10 دقايق بتكلميني بقول لك ولاده متربيين وبحب ابنه وده عشره بس ده مش معناه انك انت رجعت انت ومحمد فؤاد تاني زي بعض، يعني مش يعني مش زي شرط الاول. نرجع زي الاول. وفي حاجات بتتكسر وما نرجعش زي الاول، لكن برضو